إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار. أحسنت، ما شاء الله، جميل يا شيخ، ما شاء الله. إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. ما شاء الله، ما شاء الله. لا تحزن، لا تحزن، لا تحزن إن الله معنا. إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا سفلى جميل يا شيخ، ما شاء الله. الله الله، أنت وأجملت. فأنزل الله سكينته عليه. فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها. فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا سفلى وكلمة الله هي العليا. والله عزيز حكيم.